عم احنا بوقت، عم احنا بوقت مو زين. بالله تطلع للشوارع تشبع ذنوب. بدت ذبت عباية، النوب مكياج، شو هسه الجديدة الشال مذبوب، والنوب التكتلك هذا ابو قرون يتبختر وراها وزلمه محسوب، واذا تشتمها راسا تطلع شيوخ وما تسمعك اذا حاكيت باسلوب. تطور عدهن وهن الصحيحات، ولو شاف النبي طلع عنا ابو عيوب. ترى كل الخلق للدين مخلوق، وبقرآن ربك تلقى مكتوب خلقتك للعبادة وباكر تموت، ما قال لك لبس الثوب مقصود. قالوا عن نزع حرية مو عيب، وصدقوا كل كذبهم عافوا الدين. حشى طار الشريفة بنت الأجواد، وحشى كل وحدة ما سوت عمل شين، وحشى كل وحدة لفت روحها بليل لجل والدها يقعد بالدواوين. لا لبست حصر، لا طلعت تشاز، لا طولت اظافر، لا كتلوين، لا خلت اخوها يستحي يقول هاي اختي المطلعه قلت له مترين، لا علت الضحكة وتسمع الناس، لا طلعت وشمها وكل اليدين، لا حاجت ولد من راح ابو فلان، لا تلبخ وجهه والمدة سنتين، لا ميلت خصرها، لا كترقيم، لا خلت الوان ببؤبؤ العين. خبصونا بتطور غموا العقول. دك مش واحد وسئله بسؤالين ما يجاوب لان حاير بالهدوم وعايف عقله ما يسوى له فلسين. ما يجاوب لان حاير بالهدوم وعايف عقله ما يسوى له فلسين. عم الشاب هسه يجاهد هواي اكثر من جهاد الجرب صفين.